هاي يا بنات، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كلكم بخير. جيت لكم تاني بفيديوهات العناية بالبشرة والصحة وجمالك في نفس الوقت ونضارة بشرتك. عندي هنا منتجات حلوة جدا جربتها وحبيت ان انا اعمل ريفيو عنها وافيدكم بيها. شركة انفينيتي كلينيك فارما، الشركة دي عاملة ضجة جامدة جدا على الفيسبوك، فحبيت ان انا اجرب منتجاتها وفعلا استخدمت كذا نوع من المنتجات الحلوة اللي قدامكم دي وجربتها لمدة شهر، وحبيت دلوقتي ان انا افيدكم بيها. اول حاجة من المنتجات اللي انا استخدمتها المنتج الحلو ده عبارة عن شوكليت. ايوه شوكليت، بتبقى غنية جدا جدا بالكالسيوم. هي طبية طبعا الشركة، يعني من المنتجات الطبية رقم 1. الشوكليت دي هوريها لكم اهي دلوقتي، غنية بالكالسيوم وفيتامين د. بتعمل ايه؟ بتعمل على تحسين النمو في العظم، يعني بتديكي قوة كده، عظمك يبقى حلو وبتدي مناعة كمان للأطفال، لأن هي آمنة جدا جدا على الأطفال. نقدر ناخدها ونحطها في شنطتنا في أي وقت. بناخد الجرعة بتاعتها مرة كل يوم واحدة اهي. شوكليت عادية جدا كأني بالظبط يعني بديها للأطفال. الأطفال طبعا اللي بتمنع ان هي تاخد فيتامين شرب او كده، او مش بتستساغه، انا اقدر ان انا اديله الشوكليت دي، غنية بالكالسيوم وآمنة جدا للأطفال، بتقوي مناعتهم، بتساعدهم كمان ان هو يعني تقوي اسنانهم للي لسه هتتكون. بتحفز كمان نمو الشعر، حلو قوي ليكي وليه. المنتج ده كمان بيعمل على نفس الخاصية الأولاني بيعملها، ولكن ده زيادة شوية. ده فيه فيتامين د وبي 12 وألف وفيتامين سي ودال وب 6 أو بي 6، تمام، وبروتين كمان، فيه بروتين. ده برضو يقدروا الولاد ياخدوه. دي اهي كرات عاملة كده برضو شوكليت ومقرمشة من جوه، هشة من جوه. الحاجات دي مفيدة جدا للعظم والجسم، وفيها مضادات أكسدة لا تتخيلوها قد ايه. هسيب لكم ان شاء الله الحاجات اللي تقدروا تشتروها او المنتجات اللي تقدروا تشتروها دي من الشركة، هحط لكم اللينك في صندوق الوصف. وفي دلوقتي اوفرز حلوة قوي، لما تشتري منتج من المنتجات ديت بتحصلي على التاني مجانا، او لو كان عدد طلباتك اكتر من 300 جنيه بتاخدي الشحن مجانا. ده بقى المنتج الحلو ده السيرم اليومي اللي انا بستخدمه. ده سيرم لنضارة وترطيب الوش، في عامل حماية من الشمس التحفة. ده بيتحط كده، هو بينشط الدورة الدموية، بيتحط تحت العين بحركات كده بسيطة بأطراف ايديكي. ده للاستخدام الليلي، في زيه لكريم النهار. بيعمل ايه؟ بيشد البشرة، بيعالج التجاعيد، يعني رهيب. استخدمته حلو قوي كمان، عملت لكم في الديرما، انا استخدمته في فيديو الديرما. المنتج برضو نوع تاني من انواع السيرم للوجه، برضو تحفة جدا جدا، بيشد الوش حلو قوي. انا استخدمته لمدة شهر. في زنك، في مضادات أكسدة. ممكن تستخدميه طبعا قبل الميك اب او قبل الفونديشن. آمن برضو، في نسبة حماية من الشمس حلوة قوي قوي. في حاجة برضو شركة انفينيتي بتتميز بيها، ان الجزء اللي من أرباحها بيدعم مستشفى بهية لعلاج السرطان الثدي. ودي حاجة جميلة قوي قوي، يعني تشجعنا ان احنا نشتري منتجاتها. ده برضو لو عندك اي بقع داكنة كده او غامقة تحت الجلد، السيرم ده بيتخلص منها بشكل حلو قوي، بينتج الكولاجين حلو قوي في الجسم، تمام، او في يعني تحت العينين في الوش يعني. وغني فيتامين اي وهايرونيك اسيد، كل ده موجود فيه. حلو قوي، استخدميه وقولي لي النتيجة بتاعتك ايه. انا استخدمته كان بشرتي مختلطة، كان حلو قوي وادى نتيجة معايا لمدة شهر تحفة، وهكرره تاني ان شاء الله.
في منتج تاني برضو هوريه لكم. هو في منتجات بصراحة انا ان شاء الله هجيبها، هو ده اللي انا جبته دلوقتي، والمرة الجاية هجيب لكم برضو شوية حاجات هعملها او هشتريها وحاجة اعمل لكم ريفيو عنها. هنشوف ايه تاني. انا جبت كمان الكونتور ده. الكونتور ده حاجة كده وهمية، نقطة منه بتبهدل الدنيا. حلو قوي للصبح، برضو فيه نسبة حماية من الشمس عالية، بيرطب، برضو فيه نسبة ترطيب حلوة جدا. تقدري تحطيه الصبح وانتي نازلة. نقطة منه جميلة جدا جدا زي البي بي بالظبط، يعني انا كمان مش بحطه تحت العين بس، لا انا بوزعه على وشي كله الصراحة. حلوة قوي قوي. منتجات انفينيتي اصلا حكاية وطبية وآمنة جدا. ولازم نهتم ببشرتنا في الفترة بتاعة الصيف دي، لازم. منتجات كلها والله فعلا جميلة، ونصيحة مني يعني نجربها. حلو قوي. قولوا لي بقى في الكومنتات رأيكم ايه في المنتجات دي. انا عن نفسي طلعت اهو ريفيو تحفة، بقول لكم المنتجات دي حلوة قوي يا جماعة. بقية المنتجات طبعا عندهم ماسكات، وعندهم سيرم فيتامين سي، عندهم كمان اللي هو عندهم حاجات حلوة قوي. انا نسيت والله، عندهم حاجات تحفة. انا هسيب لكم اللينك زي ما وعدتكم في صندوق الوصف. تمام. اتمنى ان يكون الفيديو عجبكم. عايزة تعليقاتكم، قولوا لي لو عجبكم الفيديو. اكيد يعني اكيد لازم تقولوا لي ايه الاخبار. اعملوا لي لايك واشتراك زي ما عودتوني دايما. يا رب يكون الفيديو عجبكم، ويا رب يكون الفيديو دايما في مامي هيرو بيبدي الغرض يعني، او فعلا بيفيدك. تمام. الفيديو ده كان جزء خاص بالعناية ببشرتك، او العناية بقى ككل، لان انا عرضت دلوقتي فيتامين وحاجات صحية جدا اهو. دي المنتجات اللي بقول لكم عليها، حلو جدا جدا. سان بلوك كمان عندهم حلو قوي، هجيبه ان شاء الله المرة الجاية. يعني لو عجبكم الفيديو ما تنسوش اللايك والاشتراك والكومنت الحلو بتاعكم. ان شاء الله جيلكم فيديوهات تانية جديدة وكتيرة بإذن الله على خير. اشوفكم على خير بإذن الله الفترة الجاية بفيديوهات احلى واحلى، وتصبحوا على خير. باي باي.